مالك بالقاضي باش نحكيو تو على اللاعب يوسف بشا اللي جماهير النادي الرياضي الصفاقسي غضب كبير على الملاعبي هذا. انا باش نوجه رسالة ليوسف بشا من بعد مالك لك التعليق. النادي الرياضي الصفاقسي هي اللي صنعت يوسف بشا، مش يوسف بشا صنع النادي الرياضي الصفاقسي. نحب نوجه له الكلام هذا وهو يسمع فيه، وان شاء الله ما يتغشش خاطر الكلام هذا يلزمه ويسمعه. تو انا شاهد في البلاتوات الكل تقريبا كلها تحكي معاها وديا، اما انا باش نحكي نكون قاسي معاها شوي. يوسف بشا لولا النادي الرياضي الصفاقسي ما كانش فما ملاعبي اسمه يوسف بشا. يوسف بشا مش وقته انه يدلل على النادي الرياضي الصفاقسي والا يعمل شروط على النادي الرياضي الصفاقسي، خاصه السي اس اس تمر بظروف ماديه ما هيش باهيه، وهو تو تقريبا منذ امضى العقد مع الشركه هذه الراعيه. ويوسف ما عادش يوسف اللي نعرفوه، شروط كبيره وشروط تعجيزيه. يحب يكون تقريبا يخلص اكثر من لاعبي بعد اعلي معلول، ومن حقه انه يخلص، لكن الطريقه ما كانتش طريقه باهيه. ما تلويش يد للام اللي ربيتك يا يوسف. خاطر النادي الرياضي الصفاقسي هي اللي كبرت وهي اللي وكلت وهي اللي كونت وهي اللي علمتك الكوره، مش انت راك علمت السي اس اس ولا انت قدمت للنادي الرياضي الصفاقسي باش تتشرط. انت يلزمك تقدم للسي اس اس، تعطيها تهز معها القاب، تشرفها افريقيا وتشرفها عربيا، من بعد انت طالب. لكن يوسف حتى شيء موسم تقريبا مع النادي الرياضي الصفاقسي اللي تألق فيه تقريبا في 5-6 مباريات. لكن يوسف في الاخير يوسف ماكش الملاعبي اللي تلوي ايد النادي الرياضي الصفاقسي. النادي الرياضي الصفاقسي اللي خرجت حماد العقربي وخرجت اساطير في كرة القدم التونسية، مختار ذويب وغيرهم من الملاعبية. يوسف ربي يهديك وان شاء الله ترجع للصواب كيف ما يقولوا فيها، وترجع لناديك وترجع تتمرن وترجع تصحح وتجدد مع النادي الرياضي الصفاقسي. برشا عملوا كيفك يا يوسف، نوجهها لك مرة أخرى، ومستقبلهم متحطم للأسف. ملاعبية كبار نذكرهم برشا في السي اس اس وفي الترجي الرياضي التونسي وفي النادي الافريقي وغيرهم من الأندية. شوف برشا ملاعبية أسامة الدراجي اللي كان فلتة كروية كي خرج من الترجي خرجة هذيك، شوف شنو صار. غيره من الملاعبية زاد حتى إدريس المحيرسي باش نذكره، زاد إدريس كنا ننتظره باش يكون ملاعبي كبير برشا. وحتى كي نقارنوا ما بين إدريس المحيرسي ويوسف بشا وانت فني يا مالك، إدريس يتفوق برشا فنيا على يوسف بشا. ما فماش علاش يوسف تلوي ايد النادي الرياضي الصفاقسي ولا هيئه النادي الرياضي الصفاقسي. هذا الكلام الوجاع كيف ما يقولوا فيها راهو النفاع. يوسف ان شاء الله ترجع للنادي الرياضي الصفاقسي وجدد عقدك. سي اس اس تقريبا وافقت على الشروط نتاعو، لكن حتى بعد ما وافقت سي اس اس يوسف طلب شروط اخرى. وكلاء اللاعبين ينجموا يهزوك الهاويه وتخسر مستقبلك، خاصه انت ملاعبي كبير وبرشا امثله قدامك. حل الدوسيات وتشوف اللي اختيارك غير موفق. تعليقك مالك؟ بالنسبة للملاعب راهو شو قبل ما نحكيو تيران ونحكيو بالتياب زاد مهم برشا الملاعب يعرف يختار الشوا نتاعو معناتها، سورتو ما يظلمش روحه ما يظلمش جمعيته وما يخونش الماء والملح. كان ينجم انا ما عنديش فكرة على الموضوع كما يلزم، لكن نتصور اي حاجة عليها عندها حل. تصور تنجم تصير نيغوساسيون في صالح الجمعية في صالحه هو. سياسات ما تقفش كما قلت انت على يوسف بشا. ديجا انا بحكم اني بيزا في تونس في قدامي لوجيسيال مراش يوسف موجود اسمه في اللوجيسيال مش في الليسته معناتها اي فهمت. ما هوش موجود، ما هوش الملاعب اللي يتشرط على النادي الرياضي الصفاقسي معناها بنقطه وارجع للستر. لا لا ما نقولش بالطريقه هذه، ما انا اللي نحكي لك نقول يا معناتها مالك، يمكن انت. انا اللي نقول، انا المسؤول على كلامي. لا انا بحب نفسر لك اللي معناتها صحيح انت غادي معكم في الجنوب في اتفاق تسمع باش اكثر مني، ما لهنا ما نسمعش بيه برشا بالحق بصراحه.
خاطر شفت شنو اللي يخليني نسمع به، مش اللي يخليني نسمع به اللي هو في التشكيله يلعب ولا كوتشينغ، لا. ارقامه. لي زاسيست، البونتوات، لي زاكت اللي تسحق باش نحكي عليهم في برامج تلفزيونيه واذاعيه. ان شاء الله غدوه زاد برنامج تلفزي كارتاج بليس او شهر ديجا سامحني. تسالش دونك تسالش كي باش نحكيو على ايكيب، نحكيو على ملاعبي، نحكيو على البيرفورمانس، هنا نجمو نحكيو ملاعبي معناتها نجمو نقولوا كي تقارنوا برشا ملاعبيه في السي اس اس مع احترامات الملاعبي ماهوش باش يتدلل على روحه بالدرجه هذه. مانيش عارف الدلال هذا على واش معناتها ايش عندك باش تدلل، فهمت؟ فماش الله حاجه غالب باش يدلل عليه. يخلي خويا، خليتني نحكي هكا راك حمزه خويا، فهمت؟ انا ما نحبش هذاك نحكي على الملاعبيه هكا. النادي عرفت الرياضي يجيبوا في الصفاقسي اللي الصوير خرجت مالك. النادي الرياضي الصفاقسي اللي خرجت صوير صوير. اسكندر السويح. اسكندر السويح اللي مشى للترجي الرياضي التونسي، وما شفناش اسكندر بتاع السي اس اس مع الترجي كيف معناه ومع تقريبا اسكندر السويح لا عاد مذكور برشا في صفوف الترجي ولا مذكور في مع النادي الرياضي الصفاقسي. تقريبا قاعد كان الاسم ومستقبله تقريبا كنا ننتظروا انه مش يكون ملاعبي حتى يخرج لاوروبا، خاطر اسكندر تاريخه يحكي عليه. لكن الخرجه نتاعو كيف كي تكون خرجه ماهيش ولا بد، راهو الملاعب ما يوصلش، خاصه اللي كيف اللي رباتك واللي كبراتك معناها يلزمك تخرج مدلل، تخرج بقدرك، تخرج وانت منفع الفريق متاعك، انت تربح وهي تربح. انت ما اعطيت حتى شيء للنادي الرياضي الصفاقسي، ما فماش علاش تدلل يا يوسف. اخر حاجه يمكن باش نحكيها، ان شاء الله ان شاء الله تصير نيغوسياسيون، ان شاء الله يلقاو حل. هذه الحاجه اللي الاولانيه اللي بتصير، ان شاء الله يلقاو حل. في تور تمام ما لقاوش الحل، ان شاء الله تصير فايده للملاعبي ولا للجمعيه. وفي تور تمام هذا الكل ان شاء الله الملاعبي ما يندمش على الاختيارات نتاعو هكا. دونك ثلاثه حاجات نجموا نركزوا عليهم هكا. واضح. مالك بالقاضي.